أختها فرنسا اسمها أليكس. أختي هي كانت صالة كبيرة اللي هذا مع المسرح، كانت صالة كبيرة عند المدرسة. خذت أليكس وراحت البيت وخلتت بنتي بروحت بالمدرسة. أنا مرة بكيت، مرة بكيت. بعدين أليكس جت وش اسمه كانت تشبك يزيونة بنت صغيرة حيل خوفوني. بعدين قالت أنا كنت في الصالة الكبيرة اللي تعرفينها طبعا.